اوكي الاولاد، توا البارتي 2 هي لو ترانسفورماتور. الترانسفورماتور هذايا دوره انه ندخلوا له طونسيون عاديه، طونسيون الترناتيف، يخرج لنا طونسيون اخرى مغايره. هذا هو الغول نتاعو. نشوفوه هذايا ترانسفورماتور. الترانسفورماتور هذايا لاحظنا انه عنده دو بورن من هوني، وعنده دو بورن من غاديكا. اوكي، معناه هو يتسمى كوادريبول، اسمه كوادريبول. اوكي، هو تو سامبلومون ان كوادريبول. شنو هو الغول نتاعو؟ قلنا انه نعطيوه طونسيون عاديه، طونسيون الترناتيف عاديه، يخرج هنا طونسيون اخرى. فهمنا؟ اما شنو هو؟ اما انه هو عنده ثوابت، عنده حاجات لازم نبدلوها. مش هو شنو؟ انه ركزوا معايا الاولاد، انه هو ما لازم تكون البيريود التي وال افكتيفمون الفريكانس لازمهم يكونوا ثابتين، لازم يكونوا فيكس في اللونتري وفي السورتي نتاع ترانسفورماتور. كي انا نحب نحول التونسيون هذه الترناتيف لتونسيون اخرى اسمها الترناتيف زاد هي، اما لازم تكون التي لازمها تكون فيكس. هذه مثلا هنا تي مثلا دو، مثلا هنا دو فيكس. اوكي، راهي الفريكونس والبيريود راهم فيكس. ترانسفورماتور هذا ما تدخلو الا طونسيون الترناتيف اللي جاي من جينيراتور اسمه جي بي اف، ما حكيتش عليه في البارتي الاولى. جي بي اف هذا اسمه جينيراتور باس فريكونس. السامبول نتاعو هو هكا، السامبول نتاعو هاك، السامبول نتاعو هكا، معناها يمشي في اتجاهين. الكورون يمشي في اتجاهين، يا اما بلوس من هنا بلوس موا، والا هاك، والا من هنا يخرج لك بلوس وهنا موا. اوكي، في اتجاهين. هذه كله قيتوها عند النوفي. باهي، نرجعوا لموضوعنا. لو ترانسفورماتور هذايا السامبول نتاعو هو هاك، السامبول نتاعو دونك السامبول نتاعو هو هكايا. دونك هذا ترانسفورماتور عنده طونسيون بريمير، طونسيون دونتري هيا دونتري، و طونسيون دو سورتي. بيان سور انت دخلت طونسيون بيان سور باش تخرج طونسيون اخرى. فهمنا؟ هذه سورتي. عندها كورون دونتري، تخليها كورون دونتري، كورون دو سورتي. اوكي باهي. دونك deux bornes هذوما les deux bornes d'entrée appelées le primaire. فهمنا؟ primaire. اوكي، و les deux bornes de sortie appelées le secondaire. فهمنا؟ ثانوي. دونك راهو ترانسفورماتور ما يخدمش بالكورون كونتينيو ولا تونسيون كونتينيو، راهو زيرو، راهو ما يخدمش. دونك ما يخدم ترانسفورماتور الا ما تدخلو كورون الترناتيف. دونك نعاود، جو ريبيت، un transformateur ne fonctionne pas en courant continu. اوكي، السامبول نتاعو هاك، السامبول نتاعو والا و هاكا زوز دور، عنده دو بون كالعاده من هنا ودو بون. قلنا عليها انه هو كوادريبول على خاطر عنده 4 بول. اوكي، مفهومه؟ تري بيان.
Donc, pour changer la valeur d'une tension alternative, sans لازمنا ما نبدلوش sans modifier sa fréquence. الاف fréquence لازمها ما تتبدلش، bien sûr البيريود ما تتبدلش. دونك لازمنا نستعملو ترانسفورماتور. اوكي باهي. الترانسفورماتور هذايا عنده ترانسفورماتور هذايا نزيدو نحكيو عليه بالكدا. دونك هذوما يتسميو يتسميو دي سبيغ هذوما لولا بيهم دي بوبين سبيغ بوبين. دونك هذوما ان سبيغ ان. علاش من الاول ما حطيتش الاف هي الان؟ على خاطر باش ما نغلطوش بين الان هي شنو. اوكي دونك الان هوني الان ا هي نومبر دو سبيغ، نومبر دو سبيغ بالنسبه الاولانيه دونتري، وهذيا الان دو هي نومبر دو سبيغ موجوده في البارتي الثانيه. اوكي مفهومه؟ دونك فما رابور بين لي دو تونسيون اللي هي ايتا هذه اللي هي U2 tension de sortie sur tension d'entrée. Effectivement tension فهمنا مفهومه ولا ايه؟ دونك الاولاد دونك هذايا اسمه le rapport de transformation. الرابور تاع ترانسفورماسيون تحول. هذه ما عندهاش اونيتي راه سون اونيتي، ما عندهاش اونيتي سون اونيتي. اوكي باهي. هذه U2 max sur U d'entrée tension d'entrée اللي هي effectivement اللي هي شنو؟ nombre de spires N2 N2 sur N1. فهمنا؟ égal I1 مش I2 I1 sur I2. فهمنا؟ ركزوا. tension de sortie على tension d'entrée égal nombre de spires اللي موجودة في البارتي الثانية sur nombre de spires N1 égale I1 sur I2. فهمنا؟ U1 ولا U1 وإلا UE en primaire باهي البريمير وهذه secondaire. فهمنا؟ سي بون باهي. دونك نكمل. دونك الاولاد دونك كي تبدا انت سو رابور ابلي هو يتسمى الرابور هذا يتسمى رابور دو ترانسفورماسيون اسمه ايتا. هذه نوتاسيون ايتا هذه ايتا. اوكي ايتا به مريك. كي تبدا ال N2 اكبر من N1 كي تبدا ال N2 اكبر من N1 شو نقولوا عليه؟ نقولوا عليها انه ترانسفورماتور هذايا يتسمى شنو؟ مثلا نومبر دو سبيغ الثانيه اكبر من نومبر دو سبيغ الاولانيه، معناها التونسيون الاولانيه اصغر من التونسيون الثانيه. دونك معناها التونسيون الاولانيه مثلا لقيناها مثلا 2 والتونسيون الثانيه لقيناها 4، معناها شنو يتسمى؟ طلعنا في التونسيون ولا هبطنا في التونسيون؟
بيان سور طلعنا في التنسيون، يتسمى هذا الترانسفورماتور دي إليفاتور، يتسمى إليفاتور. إليفاتور مفهومة ولا ليه؟ يتسمى هذا إليفاتور. باهي كي تبدا اليو 1 أكبر من اليو 2، كي تبدا اليو 1 أكبر من اليو 2، كي تبدا التنسيون الأولانية أكبر من التنسيون الثانية اللي خرجها، تتسمى ابيسور، معناها هبطنا فيها. ابيسور فهمنا؟ معناها عندنا نوعين من الترانسفورماتور، عندنا يا اما اليفاتور كي تبدا التنسيون الثانية اكبر من التنسيون الاولى، وابيسور كي تبدا التنسيون الاولى اكبر من التنسيون الثانية. دونك كي تبدا التنسيون الاولى اكبر من التنسيون الثانية، دونك النومبر دو سبيغ الأولى أكبر من النومبر دو سبيغ الثانية. مفهومة؟ مفهوم ولا ليه؟ معناها أنا احنا كي نزيدو نركزو. ألوغ باهي دونك كي تبدالك دونك، مفهومة الأولاد؟ Qui يبدأ donc transformateur, le rapport d'un transformateur est inférieur à 1 معناها نحكيو على الابيسور. الابيسور مش قلنا transformateur هو U2 sur U1، مش قلنا عليه هي U2 sur U1 سير عليه، هي U2 sur U1 اللي هي شنو؟ اللي هي أصغر من الآن، معناها التنسيون U2 أصغر من تنسيون الI1. وين حطيناها نحن؟ حطيناها معناها راهي قلنا عليه راهو أبيسور. كي يبدا الإيتا أكبر لو رابور هذا أكبر من الآن، راهو U2 أكبر من الU1، أكبر من الU1 معناها شنو؟ معناها هو راهو إليفاتور. إليفاتور راهو هو إليفاتور. أوكي مفهومة؟ دونك الترانسفورماتور عنا نوعين، يا إما أبيسور يا إما إليفاتور، معناها يا إما يطلع في التنسيون يا إما يهبط في التنسيون، انتي واللي تحب عليه انتي شنو. أوكي باهي عنا حاجة أخرى، نجم انت الرابور هذايا دونك مفهومه؟ باهي تو انا باش نحكي على لو روندمون. نعرفوه نحن الروندمون في الدروس اللي فاتت. دونك الروندمون الغو اللي حكينا عليه، هذه الغو اللي هي شنو؟ هي البويسانس نتاع السورتي على البويسانس دونتري. فهمنا؟ سورتي على الدونتري. مفهوم الاولاد؟ دونك كي تبدا الروندمون، هاوك الروندمون هو البويسانس دونك اللي هي شنو؟ بويسانس هي اليو، نعرفوها نحن البويسانس اللي هي يو تنسيون فوا اي. اوكي فوا اي مريقلة. باهي الروندمون هذايا دونك نذكر ان البويسانس السورتي هي بويسانس الكتريك ترانزمي او سيركوي سكوندير اللي جات من السيركوي سكوندير. دونك بويسانس الثانية هي U sorti fois I sorti sur U d'entrée fois I d'entrée. Ok? Fois I d'entrée. مريقلة. Très bien. B. هذايا B. كي يبدالك انت مثلا ترانسفورماتور اي كي يبدالك انت البي الروندمون لقيتو مثلا الروندمون رو
لقيتها 1. دونك بويسانس دو سورتي، بويسانس اللي خرجت من التونسيون الثانية، دونك ايجال البويسانس دونتري. هذا يتسمى ترانسفورماتور ايديال، يتسمى ايديال، نوعه ايديال. اوكي باهي. الايديال هذايا كي تبدا لك بويسانس سون ايغو، دونتري و سورتي يبداو سون ايغو. دونك معناها شنو؟ معناها الايتا معناها شنو؟ الايتا معناها او 2 الاو سورتي على الاي على الاو دونتري. معناها الغوندمون قداش الغوندمون؟ الغوندمون تلقاها ايغالا كوا؟ ايغالا 1 على خاطر سون ايغو. فهمنا؟ مريقله. معناها الغوندمون كي يبداو لي دو بويسانس معناها دونتري و سورتي يبداو سون ايغو، معناها يتسمى ترانسفورماتور ايديال. فهمنا؟ معناها الغوندمون ايغالا 1. كي يقولك التيب بتاعو شنو هو التيب بتاعو؟ مفهومه؟ مريقله. معناها النومبر دو سبير، النومبر دو سبير نتاعو ايجال 1 سون ايغو. مفهومه؟ هذا يتسمى، هذا بالنسبه للترانسفورماتور. باهي معناها بويسانس الاولانيه، البويسانس هذه البويسانس دونتري، بويسانس دونتري هي بويسانس ريسو، بويسانس ريسو بار لو بريمير. بالنسبه الاولانيه السيركوي بريمير الاولى اللي نحكي عليه البارتي الاولى، والبارتي الثانيه فورني بار لو سكوندير، فورني بار لو سكوندير. اوكي مفهومه الاولاد؟ به هذا ترانسفورماتور، القواعد سهلين ماهمش صعاب. به عندنا 3 انواع من الترانسفورماتور، يا اما إليفاتور معناها نطلعوا في التنسيون، يا اما ابيسور نهبط في التنسيون، يا اما تكون ترانسفورماتور ايديال كي يبداو لي دو تنسيون سون ايغو، معناها لي دو بويسانس سون ايغو. مفهوم؟ به تري بيان. به البي الثالثه ان شاء الله باش نحكي على الغودريسمون، كيفاش نغودريسيو الكورون الترناتيف. اوكي باهي تري بيان. À bientôt.